هذا الرمان له مشوار طويل حتى يطلع منه هذا دبس الرمان الحامض طبعا، اللي كثير ناس ما بيعرفوا كيف يتحضر. راح نشوف كيف بصير دبس الرمان وهي دوقة. خالص بغليتهم بارع. ايه ايه وبنصور اليوم على النار. هذول ايمتى بدك تغليهم؟ هلا اليومي هلا بعد بالثلاث. هذا حامض ما حامض؟ حامض حلول. في ناس بيرغبوا لللفان. هي ما باكله غير حلو. انا واحد من الناس ما باكله غير حامض خلول. حامض اطيب طبعا. هلا كل كم كيلو بيعمل كيلو؟ كل 10 كيلو بيطلعوا كيلو. 10 كيلو رمان بيعمل كيلو دبس. ايوه اذا الرمان كويس. من نمونه يا حباب بدك قومة مصاري. شوي هذا. سلام. هذا الرمان المعصوب. هذا بكره الشتوية عالباب النمونة يا حباب بدك قومة مصاري وهذا العم نعمل له حساب. بكره الشتوية عالباب النمونة يا حباب بدك قومة مصاري وهذا العم نعمل له حساب. قعدت تكتب لي فرمان وقعدت تقرم شي ساعة وجاي من شغلي عدمان حطت لي بقلبي الطاعة. قعدت تكتب لي فرمان بركت تقرم شي ساعة جاي من شغلي عدمان حطت لي بقلبي الطاعة. بالتلبة مدارية ومية فرندي بلدية ومش عجوة لوزية وبالتلة بني شغل الباب. بكرة الشتوية عالباب النمونة يا حباب بدك قومة مصاري هذا العم نعمل له حساب. النمونة يا حباب. كم ساعة بدهم هيك يا غالي؟ هذا بده من 5 ساعات ل 6 ساعات. 5 من 5 إلى 6. يعني إذا تقلنا شوي النار يعني 4 ساعات 4 ونص بكون خالص. شلون وكم تنكت سمن هي الصغيرة؟ هي الصغيرة. السكر للشراب. بده شيء ساعة. كم ساعة أكل الغدي؟ بده بين 4 ساعات و5. لو عغاز كنا تبهدل. الغاز بده 24 ساعة. وهالقصة قصة كل بيت والله يعين اللي ما عنده. جبت السكر خلص الزيت يرحم جدك يا مندو. هالقصة قصة كل بيت والله يعين اللي ما عنده. جبنا السكر خلص الزيت يرحم جدك يا مندو. كل حساباتك تزبط حسابات المونة بتعبط مثل المخبط بتخبط المونة خلت شعري شاي.